بوعدي اختار المغرب ولا لا؟ الاخبار اللي كتقول بانه وليد كان جلس معاه، ولكن ملي وليد حاليا مشى بحال هو اللي كان عاطيه وعود انه يلعب، بدا كيتريت، وكاين اخبار على انه رافض يحضر لهذا المعسكر هذا. سي بوعدي كوايري، انت كوايري تجي المنتخب تلعب titulaire، شتي انت ونائل العناوي تحكموها في ديك 4 2 3 1، تحكموها كوايريه بجوجكم. فكاين بلاصة، كاينه poste ديالك في المنتخب المغربي. ما كرهتش يكون المحيط ديال اللعاب صحابو عائلته شي واحد كيجيه يتفرج في هذه الحلقة هذه. بوعدي كوايري ومحتاجينك في المنتخب، اجي غادي تلعب titulaire في المنتخب، ماشي حيت سميه ولا كذا، حيت كوايري راه 4 2 3 1 مبنية، غادا تكون مبنية بهذيك جوج لعابه اللي قسموا نص terrain، نائل العناوي وحده ايوب بوعدي، ويقدروا يكون تناوب ما بين نائل العناوي ايوب بوعدي وكذلك اوناحي، يبقاو يتبادلوا عليها بثلاثة. اللي كان في ال forme وموجود ممكن انه يلعب، وممكن انه تا اوناحي نستافدوا منه قدامهم كعشرة، تلعب بنائل العناوي بوعدي وقدامهم عز الدين اوناحي. كاين تبارك الله لعابه في رجليهم ولعابه اللي كويريه، خاصهم يجيو باش انهم يعطيونا اضافه منهم. بوعدي راه محتاجينك. غنبداو بايوب بوعدي. ايوب بوعدي كما تعرف لاعب الفرنسي، كان قد كانت عنده واحد جلسات مع الناخب الوطني السابق وليد الركراكي اللي ضمه الى الفريق الوطني المغربي خلال المرحلة المقبلة، وكانت عنده يعني لقاءات وقدم لي المشروع ديال الفريق الوطني المغربي، وان كان انا تنتحفظ على هذا المشروع لان المشروع باين، ولكن كاين هناك واحد ربما حسب المصادر ديالنا كاين شوية ديال ان اللاعب بحال اللي تراجع شيئا ما بعد المشاورات ديالو مع وليد الركراكي، وكاين الامر وان كان الامر اداريا بدا كيصاوب الاوراق الادارية بين اجل تغيير الجنسية الرياضية. هو شيء طبيعي جلول، يعني ما كيكونش شي تغيير، هو مثلا حيت دابا غيتغير المخاطب. نعم، يعني شيء طبيعي ان بوعدي فهو كان على اتصال مع المدرب وليد الركراكي، وبالتالي فمن بعد التغيير ديال الطاقم التقني فغيولي محمد وهبي هو اللي غادي يتحاور. اكيد ان محمد وهبي فهو غادي غيتواصل يعني. نعم. normalement يعني عادة يعني هاد الاوراش ما كاينش فقط غير بوعدي، كاين مجموعة من اللاعبين. حنا كنعرفوا بان الجامعة الملكية المغربية لكرة القدم فهي هاد الورش ديال اللاعبين اللي يعني كيمارسوا خارج المغرب، فكاين يعني واحد الخلية اللي كتشتغل على هذا الجانب هذا، وبالتالي فهاد الخلية اللي غتواصل العمل ديال فقط كيبقى يعني التواصل ديال المدرب الجديد، واش وهبي كمل يعني ذاك العمل اللي قام به المدرب وليد الركراكي مع بوعدي باش بنفس الطريقة وبنفس الخطة. وكنظن بان العقلية ديال وهبي ولا ايضا ديال الركراكي فهي ماشي مختلفة، كنظن بان تيبقى فقط يعني ذاك اللقاء، ربما ان حتى بوعدي كيتسنى يعني المدرب باش انه يتواصل معه، واكيد ان لان الاختيار فهو الاختيار ما يتغيرش، ان بوعدي غيكون متعاقد ماشي مع مدرب، غيتعاقد مع جامعه ملكية المغربية، غيتعاقد مع بلد ديالو، مع المنتخب الوطني المغربي. اذا سي ايوب صبر، والصبر سمة ايوب، صبر وغادي يتكاليفا ان شاء الله في شهر 3، غالبا ما غيجيش يلعب في شهر 3 باش يتبريبارا la Coupe du Monde. كنوجدوا على نار مهيله يطبخ على نار هادئة. هاد الولد ايوب بوعدي profil اللي غتربحوا الكره المغربية وغيولي عندنا milieu كيزنزن، جوج اللعابه profil ما عمرنا عشناه في l'équipe nationale باش نكون صريح معكم.